السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بهذا الفيديو إن شاء الله راح نتعرف على خلطة كتير ممتازة وكتير مفيدة للطيور في فترة الإنتاج، مفيدة لزيادة التخصيب، بتزيد نسبة تخصيب نسبة تخصيب البيض عند الطيور، وكمان ممتازة للطيور بجميع المراحل مثل مرحلة القلش تبديل الريش، وكمان مفيدة للطيور اللي عندها فراخ. هاي الخلطة بتساعد على نمو الفراخ بشكل اسرع، وبتزيد من حجم الفراخ بشكل اسرع. وهي الخلطه كمان مكوناتها كتير بسيطه، واي مربي من مربين طيور الزينه بيحسن يوفر هاي المكونات ويحسن يعمل هاي الخلطه بنفسه بكل سهوله وبدون كلفه كبيره. هاي الخلطه هي عباره عن حبوب مطحونه. هي الخلطه هي عبارة عن حبوب مطحونة تنطحن على شكل حتى تصير بودرة. بنستخدم هاي الخلطة مع خلطة الحبوب. هي بنستخدمها مع خلطات الوجبات الطرية اللي بنعطيها لطيور الزينة، مثل مثلا وجبة خضروات، خلطة خضروات، أو مع خلطة البيض المسلوق. هلا رح نعمل خلطة جديدة مثل هاي الخلطة، ونشوف كيف طريقة عمل هاي الخلطة وإيشو هي مكونات هاي الخلطة. الأنواع اللي رح نستخدمها بهاي الخلطة هن 4 أنواع. النوع الأول هو الشوفان. الشوفان كتير ممتاز وكتير مفيد وفيه قيمة غذائية كبيرة وكتير ممتازة للطيور. من أهم فوائد الشوفان بساعد على نمو الفراخ بشكل أسرع، وبزيد من حجم الفراخ، وفيه له كتير فوائد لطيور الزينة. كمان هون في عنا الحنطة أو القمح، كمان كتير ممتازة وفيها قيمة غذائية كتير كبيرة للطيور. طبعا زي ما كان متوفر عندك قمح، ممكن تستخدم أي شيء تاني مثل القمح، مثلا مثل البرغل أو السميد. طبعا هن من نفس القمح يعني. وكمان النوع الثالث رح نستخدمه هو السمسم. السمسم كمان كتير ممتاز وله كتير فوائد لطيور الزينة، مثل زيادة التخصيب، ومفيد للطيور في فصل الشتاء، دفي جسم الطيور، وفيه له عدة فوائد، وفيه نسبة ممتازة من الكالسيوم. ورح نستخدم عظم الحبار. هاي الأربع أنواع اللي رح نستخدمها بهي الخلطة. هاي الأربع أنواع اللي ذكرناها، بس هاي الأنواع الأربعة إذا خلطناها مع بعض وطحناها على هذا الشكل وخلطناها مع الوجبات الطرية، هاي الأربع أنواع بس فيها فوائد كتير كتير ممتازة للطيور، وفيها قيمة غذائية كتير كبيرة. هلا رح نجهز الخلطة ونطحن هاي الأنواع مع بعض ونتعرف على كمية، وبعدها رح نتعرف على طريقة تقديم هاي الخلطة لطيور الزينة. هلا رح نبدا في طحن الحبوب ونتعرف على الكميه اللي حنضيفها لكل نوع. رح نحط غرفين شوفان. طبعا هي الكميه اللي عم بعملها، عم بعمل الكميه بحيث نشرح شو هي الخلطه وكيف طريقه تحضيرها. انت ممكن تعمل الكميه اللي انت محتاجها على حسب عدد طيورك. حطينا غرفين شوفان، هلا رح نحط غرفين كمان قمح. بالنسبه للسمسم رح نحط نص غرف سمسم على هذا الشكل. وهلا بقي عنا عظم الحبار. طبعا عظم الحبار ما رح نستخدم هي القطعة الكبيرة، رح نستخدم هي القطع. هي القطع بتطلع عنا وقت مثلا نعطي عظم الحبار للطيور. مثل ما شايفين هي عظم الحبار بتكون كتير كبيرة، وما بنحسن نعلق على تعلقة عظم الحبار لأنه حجمها كبير، لهيك بنجر إنه نكسرها القطعة صغيرة حتى نعلقها. وبهي الحالة وقت نكسرها بتقطع القطعة صغيرة مثل هي القطع. وهي القطعة نفس اللي نستخدمها لأنه ما ممكن إنه تعلق على تعلقة عظم الحبار. لهيك رح نستخدم هلا هي القطع مع هي الخلطة. وهي القطع الكبيرة رح نستخدمها ونستفيد منها بتعليقها للطيور. واحيانا بتلاقي قطع صغيرة بأرضية القفص، بعد ما تعلق قطعة عظم الحبار للطيور، الطيور رح تاكل منها وتكسرها ويصير في قطع صغيرة بأرضية القفص. طبعا هي الحالة هي القطعة الصغيرة بأرضية القفص لازم نشيلها من أرضية القفص، وحتى إذا كانوا الطيور عم ياكلوا منها، لأنه إذا تركتها رح توسخ من فضلات الطيور وتسبب لهم اضرار صحيه. لهيك لازم تشيلها من ارضيه القفص وتغسلها وتستخدمها لهي الخلطه. هلا رح نجهز عظم الحبار. وعظم الحبار هذا لازم تبشره على هذا الشكل. تبشره على هذا الشكل. طبعا المهم انه تشيل الجزء اللي بكون ظهر عظمه الحبار، الجزء السميك. رح نبشره على هذا الشكل. وهلا هيك صار عظم الحبار جاهز. طبعا ما راح نستخدم كل هالكميه، مثل ما شفتوا حطينا غرفين شوفان وغرفين قمح ونص غرف سمسم. هلا راح نحط غرف واحد عظم الحبار. بعد ما حطيناهم كلهم مع بعض راح نطحنهم حتى يصيروا بودره، بعدها بصيروا جاهزين لاستخدامهم مع الخلطات والوجبات الطريه.
وهلا هيك صارت الخلطة جاهزة، مثل ما شفتوا صار حجمها مثل البودرة. طبعا هي الخلطة ممكن نضيف مع عدة أنواع غير الأنواع اللي ضفناها، بس هي الأنواع واحدة بتكفي وكتير ممتازة للطيور. وممكن نضيف عليها أنواع تانية مثل الذرة الصفراء أو الذرة البيضاء، وفي عدة أنواع تانية ممكن تضيفها مع هي الخلطة. وكمان ممكن تعطي هي الخلطة للطيور بجميع المراحل، يعني إذا كان عندهم فراخ أو كان عندهم بيض، أو إذا كانوا بمرحلة الإنتاج أو بمرحلة الراحة أو بأي مرحلة. هي الخلطة بجميع المراحل كتير مفيدة للطيور وكتير كتير ممتازة. وبالنسبة للكمية اللي راح نعطيها للطيور من هي الخلطة، أو عن طريق أو طريقة تقديم هي الخلطة للطيور، مثل ما قلنا هي الخلطة بنقدمها مع البيض المسلوق، أو مع خلطة الخضروات، أو مع أي وجبة من الوجبات الطرية اللي بنعطيها للطيور الزينة. مثل ما قلنا بنخلطها هي البودرة اللي عملناها مع الوجبات الطرية. هلا رح نعمل وجبة بيض مسلوق ونضيف عليها هي الخلطة، ونشوف كيف طريقة تقديم هي الخلطة للطيور. هلا أول شيء رح نهرس رح نهرس البيض المسلوق على هذا الشكل. وبعد ما نهرس البيض رح نضيف عليه الخلطة اللي عملناها. هلا بعد ما انتهينا من هرس البيض على هذا الشكل، هلا رح نضيف معلقة وحدة، معلقة كبيرة من الخلطة اللي عملناها على البيض المسلوق. الكمية طبعا بتكون معلقة لكل بيضة مسلوقة. بنضيف معلقة على هذا الشكل لكل بيضة مسلوقة، طبعا حسب عدد الطيور عندك. إذا كان عندك مثلا طيور بحتاج إنه تعطيهم 4 بيضات، بنضيف على الأربع بيضات 4 معالق. ونفس الشيء إذا كان بيضة وحدة بنعطيهم معلقة وحدة مع البيضة. بعد ما نضيف هاي المعلقة بنحركها على هذا الشكل ونعبيها بالمأكوليات وبنعطيها للطيور. وبالنسبة لكم مرة نعطي هي الخلطة للطيور بالأسبوع، ما في وقت محدد، ممكن تعطيها للطيور بأي وقت. يعني أي وقت بدك تقدم بيض مسلوق للطيور أو أي وجبة تانية غير البيض المسلوق، أي خلطة تانية ممكن إنك تضيف عليها هي الخلطة الحبوب اللي عملناها. يعني للطيور مثلا بجميع المراحل تقريبا نعطيهم بيض مسلوق مرتين بالأسبوع. كل مرة رح تعطي فيها بيض مسلوق بتضيف عليها من هي الخلطة. طبعا بنعطيهم للطيور بيض مسلوق مرتين بالاسبوع بجميع المراحل. بس اذا كان الطيور عندها عم تحضن بيض بالعش، بهي الحاله بنعطيهم بيض مسلوق مره واحده، لانه الانثى بتكون دائما بالعش، واذا اعطيناها بيض مسلوق كتير راح تشحم وراح يصير معها سمنه. وكمان اذا كان في فراخ عند الطيور، بهي الحاله لازم نعطيهم بيض مسلوق بشكل يومي. يعني كل يوم لازم نعطي للطيور بيض مسلوق، خصوصي باول اسبوع او اول 10 ايام. باول اسبوع لازم نهتم كتير بالبيض المسلوق، لانه كتير مفيد للطيور وكتير ضروري للطيور. وبعد ما يصير عمر الطيور الفراخ اسبوع او 10 ايام، بعد هذا العمر ممكن انها تعطيهم البيض مسلوق 3 او 4 مرات بالاسبوع. لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا كان عندك أي سؤال اكتبه بالتعليقات، وإن شاء الله بتم الرد على جميع الأسئلة.